السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. كما العادة ديما الجديد، غير انت ولا انت ما تبخلش علينا بديك like، شي تعليق زوين، اشتراك في القناة باش يبقى يوصلك كل جديد ديالنا. في الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم شي مقاطع غادي يعجبوكم ان شاء الله. نتوما تفرجوا لنهاية الفيديو وما تنساوش تعطيوني الراي ديالكم، like الفيديو باش يبقى يطلع عند الناس اخرين، وكتكونوا هنا شجعتونا باش حنا ديما نجيبوا لكم الجديد وداك الشيء اللي كتبغيو نتوما. شوفوا اول فيديو ونشوفكم واش غادي تعقلوا عليه ولا لا. سيدي انت نكتة، نكتة غادي انا واحد غادي في الطريق لقينا هذا ما بحال انا غنعاود امك تلقوم كنهضر مع هذا غادي نعطي امك شي ضربه نفهم ونوريك هضره غادي نهضر انا والسيد غادي والله امك تعطيك شي ضربه بالله. شكون عقل على هذا المقالب بهذه الطريقة؟ الا قلتي لنا نكتة وما ضحكتناش غادي تدي 200 درهم، والا قلتي لنا نكتة وضحكتنا غادي تدي 200 درهم. وديما هما كيمشيو العكس، كما كتشوفوا واحد كيسول وواحد كيستفز هذاك السيد اللي كيكون كيعاود النكتة. كما شوفنا دابا هو كيقول النكتة واخا ما كتضحكش كيضحك، وهو ملي كيقول النكتة كتضحك هو ما كيضحكش. المهم سمع له لهاد خينا شوية وكان غادي يعطيه شي صامه، كان غيجيبو ربندك. ندوزو فيديو اخر. من صام 30 يوما في رمضان كأنه صام رمضان كله. انت بتتكلم جد؟ انت والله ما اعرف غير منك دلوقتي. لا حول ولا قوة الا بالله. هذا خينا هذا شنو بغى، كما قال هذاك بغى يستحمرنا والله الا شي نوع د البشر كيتحوا عليهم شي افكار بالمقلوب. والله. دوزو فيديو اخر. ما هي عاصمة البرازيل؟ ما هي عاصمة البرازيل؟ فينيسيوس. عاصمة البرازيل؟ فينيسيوس. مسكين، ما قال نيمار، ما قال رونالدو، ما قال رونالدينيو، ما قال غا فينيسيوس. المهم ما علينا، اللي عارف العاصمة ديال البرازيل يحط لنا في les commentaires. ندوزو فيديو اخر عاود. شوف غير على فكرة متشرمله هذه ولا. المهم دابا غير ركزوا معايا شوية. واحد كان دايز في الشارع مشى يضرب الكلب طاح، واللي دار المونتاج للفيديو جاب واحد جوج ديال الافريقيين كيديروا داكشي ديال الفار، يعني حنقولوا حنايا الحاكم كيعاود اللقطة ويشوف واش غيصفر على بينالتي ولا لا. اش قرب لاش قرب، لو كانوا كيلعبوا الكره واخا هذه باينة الفكرة شي واحد من الجيران ديالنا ديال الهكاويين ديال الكابرانات، حيت كان داير الصوت ديال حفيظ الدراجي على هذه اللقطة هذه. وندوزو للقطه اخرى. دابا اللي كان كيلعب الكره شنو دار؟ صدم على الكره وطاح، تخبط مع الارض كما كيقول. اش داروا هما؟ رجعوا للفار عاود زفر فيها ركلة جزاء. انا كنقول لكم التفكير ديال الجيران ديالنا مربج، ما فيهش يعني شي ابداع. باص هاد الناس هادو لاش باغيين يوصلوا؟ علاش دايرين الصوت ديال حفيظ الدراجي على هذا الفيديو هذا؟ يعني حفيظ الدراجي زعما هو اللي كيعلق على هذا الشيء. بابا فيها ما فيهاش، لا حول ولا قوة الا بالله. انا غير كنت طالع في التيك توك طلعوا لي هاد الفيديوهات بغيت نهضر عليهم، وهنا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا. كنتمنى تعطيني الراي ديالك في هذا الشيء هذا، وما تنساش داكشي اللي قلت لك، والسلام.